عارف عيد الهالوين؟ اعرف. لا صراحه ما عنديش خلفيه عنه بصراحه، اول مره اسمع عنه. تعرف عنه ايه؟ اعرف ان هو الناس بتلبس فيه حاجات مرعبه كده وبيخوفوا بعض، ما بيلبسوا حاجات بيخوفوا الناس، بيعملوا حفله بيلبسوا فيها وشوش مرعبه بيعملوا مخوفيه، الناس بتتنكر فيه، يعني اشياء بيلبسوها الناس عشان تخوف. عيد الشكر اللي في امريكا الناس بتلبس فيه لبس مخيف تخوف الناس. تحب تشوفها هنا في مصر وكده؟ عادي، المصريين يعرفوها هنا. ممكن لو موجود بقى بيبقى موجود عن طبقه معينه يعني. لا طبعا، اصلا ما يكسناش عشان يبقى موجود عندنا. بحب اتفرج عليه بس يعني مش شايف انه موجود كتير في مصر. مش غلط نحتفل ونتفرج ونتبسط. لا هي كل يعني كل دوله بتحب تعمل يعني الحاجات او الاعياد اللي هي بتعملها.